قناة AYMEN. أعتذر للغياب لأنني مريض. سوف أضع اليوم فيديو خاص بالبايثون، والأسبوع القادم أعود لوضع الفيديوهات. ادعوا لي بالشفاء. قبل أن نبدأ سوف نتطرق لمفهوم الديفو في البايثون، أي القيم الافتراضية عند استخدام الفانكشن في البايثون. قبل أن نبدأ اشتركوا في قناتي، كما لا تنسوا الاشتراك في الانستغرام الموضح دائما هنا. هيا بنا نبدأ. لاحظوا من تابع الدرس السابق فيما يخص الفانكشن parameters سوف يفهم ما قمت بكتابته هنا، لكن سوف أعيده سرعة وننتقل لدرس اليوم. لاستدعاء أو لكتابة فانكشن نقوم بكتابة كلمة def ثم اسم الفانكشن ثم البارامترز ثم نقطتين ثم نقطتين ثم هنا ما يتم عمله داخل الفانكشن، ثم نقوم باستدعاء الفانكشن بكتابة اسم كلمة المارت أي استدعاء الفانكشن ثم إعطاء قيمة للإكس أو الإيكغيك بهذه الطريقة، أو نقوم بإعطاء القيمة هنا مباشرة إكس يساوي 20. لا يهم. درس اليوم وهو function parameters default أي الديفو الخاص بالبايثون. عندما نقوم بعمل run هذا البروجكت الخاص بنا، لاحظوا أنه مباشرة البايثون يقوم بتعويض قيمة الإكس ب 20 وقيمة الإيكغيك ب 30، أي استخدم ما هو موجود في البارامترز الخاص بالفانكشن واعتبر أن قيمة 20 هي الإكس بالترتيب ثم يليها إيكغيك وقيمته 3. حتى الآن الأمر واضح. ماذا لو قمنا بإضافة عنصر ثالث؟ على سبيل المثال نقوم بإضافة variable ثالث نقوم بتسميته y ثم أقوم بوضعه في البارامترز الخاص بالفانكشن ثم نقوم بإعطائه قيمة على سبيل المثال 50. نقوم بعمل run مباشرة. قيمة الإكس هي 20، قيمة الإيكغيك هي 30، قيمة الواي هي 50. وعندما نقوم بتغيير أماكن قيم على سبيل المثال تصبح 30 هي الأخيرة، تصبح قيمة الواي هي 30 والإيكغيك تصبح 50. لكن هنالك طريقة لكي نجعل البايثون أو البروجكت الخاص بنا بالبايثون نحن من نتحكم في أولوية المعطيات. الأمر بسيط. نأتي إلى استدعاء الفانكشن. على سبيل المثال أريد أن تكون 20 هي قيمة إيكغيك وليس قيمة الإكس، لأنه أوتوماتيكيا سوف يأخذ 20 هي قيمة الإكس ثم 50 هي قيمة الإيكغيك ثم الواي هي قيمته 30. أقوم بكتابة إكس تساوي إيكغيك تساوي 20، أي أنا هنا أخبره أن قيمة الإيكغيك هي 20. لا يهم ترتيب ما هو مكتوب هنا، لا تراعي الترتيب المكتوب هنا. ثم قيمة 50 هي إكس على سبيل المثال ثم الواي قيمتها على سبيل المثال 30، أي أنه سوف يقوم بعملية حسابية وهي 20 ضرب 30 ثم جمع إكس لأن الأولوية للضرب، أو يمكن أن نقوم بوضع الأقواس لكي نشير له أن الأولوية هنا هي مخصصة للضرب ثم الجمع. عندما نقوم بعمل run لاحظوا أنه قام بالعملية، قام بضرب 20 في 30 ثم إضافة لها 50. هنا تظهر أهمية الديفو، أي أننا في هذه الحالة قمنا بإخبار البايثون أن الأولوية لا تعتمد على أولوية الترتيب الموضوعة في البارامترز، بل يعتمد على المعطيات المتغيرات الذي قمنا نحن بكتابتها، حيث أنه لم يستخدم الترتيب كما هو موضح هنا x y. رجع قيمة المتغير هنا 20 تشير إلى الإيكغيك وضعها في الإيكغيك ثم قيمة الإكس وضعها في المتغير x ثم قيمة الواي وضعها في الواي. أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من درس اليوم، وهو درس بسيط فقط. أردت أنه يمكن عن طريق البايثون أن نقوم بتغيير الديفو الخاص بالبايثون، أي أنه لا يعتمد على ترتيب ما هو متواجد أمامه، بل يمكن نحن أن نقوم بتغيير مسار الاستدعاء عن طريق استدعاء هذه المتغيرات، أن نقوم بتغيير مسار هذه المعطيات. نلتقي في درس قادم إن شاء الله. لا تنسونا بدعائكم في الشفاء.